ثاني سنيت مع Universal، واش ضافت لك هديه؟ انا خرجت، انا كنت مسيني عندهم وانا خرجت parce que ما بغاو يدخلوني في واحد style، بغاوني نغني français، بغاو نغني نخلط منا et tout. انا هذاك الوقت ما بغيتش زعما نبيع روحي، راك فاهم؟ ما بغيتش نبيع les principes تاوعي. Après كل واحد يدير كيما يبغى. انا les principes تاوعي j'ai préféré الفقر وما دخلش في هذاك، ما كليتش من هذاك الخبز، راك فاهم؟ والحمد لله دروك ça a pris du temps، ديت كاع الوقت qu'il faut والحمد لله تشوف شو الحمد لله اليوم لعبنا في l'opéra d'Alger و c'était super. سفيان، انت ممكن عايشت الجيلين، ماكش بعيد على même هاد la nouvelle scène، تبع شوية الاصوات الجديده، surtout في اغنية الراي. شوية كاين des jeunes هكا، مش عارف انايا نشوف les claviers كيما تيبو بالعباس، كيما تشيكو، كاين تشيكو، كاين واحد اسمه فيصل je crois من ملاس، من ملاس. كاين واحد les jeunes زعما يعجبوني ان هكا نسمعهم هكا وزعما نعطيهم كاع les encouragements parce que هما تاني يجيروا كيما يقدوا، فاهم؟ Avec les moyens du bord ويديروا صوالح شابين تسمى يفرحونا. انا la nouvelle génération ما je peux pas les critiquer، au contraire on va les encourager، voilà هذه هي. كاش البوم جديد، vidéo clip؟ راني نوجد فيها البوم جديد وان شاء الله pour la fin d'année ان شاء الله نكونوا موجدين quelques titres. Merci beaucoup، يعطيك الصحه.